شك أن الحياة تبدأ بالعلاقات، ونطلق اسم العلاقات على كل نشاط يؤثر على الطبيعة والمجتمع. ومثلما نسمي بدء العلاقات بالحياة، فإن انقطاعها وانتهائها يعني الموت أو الزوال أيضا، وانتهاء العلاقات بالكامل هو الموت الذي نعرفه. أما الانتهاء بعض العلاقات فيعني الخسارة أو الموت الجزئي، والعلاقة المتبادلة تعني الحياة، ومجمل العلاقات العامة تعني الحياة العامة، وتنمية بعض العلاقات وزيادة تأثيرها تعني أن نكون أصحاب الموقف. وبعد هذا التعريف العام فالجانب الملفت النظر في حقيقتنا الاجتماعية هو فقدان العلاقات الكبيرة، ونستطيع القول بأن الإنسان في كردستان هو الأقل علاقة، حتى هذه العلاقات تتميز بالتناقض. وبعد أن تكون سليمة وجديرة بالملاحظة، فانعدام العلاقات أو وجودها على مستوى ضعيف أو قتلها، والأهم من ذلك نظام العلاقات التي تشد إلى القتل كلها دليل على مدى قرب حياتنا حافة الموت. ولهذه الأسباب نواجه الصعوبات والعراقيل الجديدة أثناء قيامنا بزرع قيم الحياة في أمثال هؤلاء الأموات الذين يسيرون على أرجلهم أو الأبدان المتهرئة أو العلاقات المزيفة المنسوجة من خيط قطني، والمواقف التي تشبه بذرة التين ولا تعبر عن الطموح والغير المنعشة. وبدلا من تحقيق الفتوحات نحو المستقبل، فإن هذه العلاقات تجعلنا مشدين إلى وطأ الماضي بالقوة، وهي العلاقات غير واعية. فالعلاقات الخالية من المفاهيم والفكر والمغلقة والخليطة هي العلاقات خالية من الطموح ومخادعة الفكر ومزيفة، هي التي تسيطر على أجوائنا حاليا. وكأن هذه الألسنة وجدت للمخادعة وليس للكلام، أن هذه العواطف ليست لأجل تنظيم الإنسان وإنما لاضطهادها، بدلا من تقوية واستخدام هذه العلاقات وإثبات أن الحياة يجب أن تكون جماعية وسوية. فالعلاقات تقام للانتزاع القوة وتجعل الحياة لا تطاق وتبعدنا عن بعضنا البعض. وكخلاصة نستطيع أن نقول أن المستوى العلاقات ونظامها لدينا تعبر في أدنى المستويات على مر التاريخ الإنساني، فهي مختلفة وناقصة ومترهية ومخادعة خالية من المستقبل والوعي، فتفتقر إلى نظام وتشبه الجسد الميت وعلاقة الميتة، أي أنها كالميت الذي يسير على رجليها. وعندما نبحث عن الحقيقة واقعنا يجب أن نتذكر ناحية مهمة أخرى، فأن متعطش إلى العلاقات وأخلاقها منذ صغرنا. بناء المجتمع يعني الفرد يساعد الكل والكل يساعد الفرد، يعني كلياتنا نصير ايد واحده من اصغر بيت لاكبر بيت، لانه اذا ما بنينا علاقات صح ما راح نبني مجتمع صح او مجتمع متقدم. وخلصنا من هاي الافكار السلطويه والافكار الانانيه، انه انا اشتغل لحالي واعمل لحالي، يا اشتغل مع المجتمع يا ما اشتغل مع حدا. يعني افكارنا تكون كلياتها واحده مشان نبني مجتمع صح. اذا صار في انانيه بصير حب للذات، إذا صار في حب للذات ما بتقدر تحب المجتمع، ما بتقدر تأسس مجتمع. لهيك مثلا العلاقات اللي بدها إياها دائما الدول الرأسمالية وتفرضها علينا تكون علاقات جامدة، يعني تكون علاقات مهترئة، هي إنه كنا نقول نحن تكون على حافة الهاوية. يعني الإنسان بعقله ما يفكر، فقط يكون جسد ودائما يتحرك مثل آلة يتحرك، فقط يركض يشتغل يتعب بس ما يفكر. وإذا الإنسان ما فكر بالمستقبل بالخطوات اللي قدامه، شو في مثلا مصير قدامه، ما بيقدر يبني مستقبل. لذلك مثلا بفكرة الدولة، بفكرة السلطة، بفكرة الدول الرأسمالية، هي دائما إنه الدولة تقول إنه أنا العقل والمجتمع هو الجسد. يعني أنا العقل أدير المجتمع كيف ما بدي حسب مصلحتي. يعني المجتمع ما بيفكر. أيوة. المجتمع فقط يكون يعني تنفيذ الأوامر، تنفيذ التعليمات. عكسه تماما مثلا القائد أبو شي بيقول المجتمع هو العقل، المجتمع هو اللي بيفكر، المجتمع هو الأساس، المجتمع هو اللي لازم يدير أموره
بنفسه، يعني ما يكون في دائما ايد او سلطه حاكمه للمجتمع وتأمر عليه، تفرض قرارات، تفرض تعليمات، انت هيك اعمل، انت هيك اعمل. انه الشخص يكون عائد لنفسه، الشخص يكون عائد لملكه، يعني انا ملك نفسي، ماني عائده للدوله، ماني عائده الى اشخاص اخرين مثلا يساووا نسبي الى مثلا اشخاص ثانيين. حسب فنون الفقه انه حكى عنه القائد، ومفهوم العلاقات بشكل عام باثره بالمجتمع. يعني واهميه بناء علاقات جديده بناء على علاقات سابقه والاستفاده من خبرات سابقه في سبيل بناء مجتمع مبني على اسس محبه وتشارك. هلا العلاقات اللي عم تصير معنا انه انطرحت بفكره غلط، عم كلها غلط، انه على كلها مصلحه، هو مو ضد لا علاقات، عم نحكي عن علاقات طبعا عن الصداقه، عن الشغل، عن اي شيء كان، لازم تكون هالعلاقات على المحبه، اهم شيء اساسا يكون انه نطور نفسنا، نطور شغلنا، مجتمعنا، طبعا حزبنا كمان يعني عم يقوم على العلاقات انه تطوير المجتمع. ومفهوم الصح للعلاقه، العلاقه تبدا بالنسبه لي كتحليل شخصي لي، انا اعتقد من العائله. العائله اذا علاقتها صح انا بدي امشي صح، واذا علاقتها غلط واسلوبها غلط كمان بدي اطلع غلط. لازم يكون عندي روح رفاقيه، لازم يكون عندي محبه، لازم اطور من نفسي لاجل المجتمع. ما يكون في علاقه صح المجتمع راح يكون كله غلط. لازم اتقبل الرخاء، اتقبل الرفيق المقابلي، اتقبل الحياه اللي انا فيها. بشكل عام الدول الرأسمالية والسلطة مأثرة علينا، كيف مأثرة علينا؟ إنه نحن ما بنقدر، في عنا لغة بس ما بنقدر نحكي آرائنا، في عندي فكر ما بقدر أطلع مثلا بكل حرية بكل صراحة، دائما في شيء مقيدني، في شيء مثلا بخاف، من شو بنخاف؟ إنه نحكي آرائنا، في شيء مثلا مقيدنا، إنه نحكي بده يكون غلط، نحكي بده يكون مثلا رفقاتي بلكي مثلا يتمسخروا عليه الى اخره، فلذلك مثلا هل الشيء اللي نحن مقيدين فيه محاصرين فيه هي تاثير الدول الراسماليه، ليش؟ لانه هدف الدول الراسماليه بشكل عام هو تفكك المجتمع، تفكك العائله، ما بيحب يكون في مثلا عائله متكاتفه، ما بيحب يكون في مجتمع متكاتف مع بعضه، ايد وحده، لانه هو من شو بيخاف؟ بيخاف من التجمع، يعني عكس فكر القائد ابو تماما. القائد عبد الله جلال شو بده منا؟ هالروح الجماعيه التشاركيه، هالتجمع، يعني مثلا الدول الراسماليه باي شكل من الاشكال تدخل بيناتنا، تدخل بين العائله، تدخل بين العمل، ونحن مثلا ما بنعرف كيف، مثلا نحن بنقول في بكل بيت واحد عدو، اي عدو؟ الجهاز، نحن بنقول جهاز الموبايل، في له ايجابيات للاجهزه نستخدمها، في له سلبيات كمان. السلبيات اللي نحن ما بنعرف عنها شو هي؟ انه فككت العائله عن بعضها. اسمي ميلاد، اشتغل ضمن المول الحسكة. صار لي تقريبا شيء 3 شهور اندمجت بالمول انا. صار لنا من يوم جيت دخلت بالدورات والتدريبات، اخذنا كتاب القائد كيف نعيش، تعلمنا منه حقوق المرأة وكيف نعطيها حقها، والعلاقات والنقد والنقد الذاتي والثقافة والأخلاق. وأنا من مكاني أدعو الشباب والشابات بالإنضمام لهذه التدريبات والدروس لأنها مفيدة وتعطينا حقنا بالدفاع عن نفسنا.
اسمي هبال ديانا، بشتغل ضمن المول. صرنا عم ناخذ تدريبات لمدة تقريبا 5 أشهر بجانب عملنا بالأسبوع ساعتين. أخذنا دروس ولا بدأنا بكتاب كيف نعيش. طبعا الكتاب عم يكون على أساس العلاقات، كيف نقوم بعلاقات عن طريق الصح ونبتعد عن العلاقات الخاطئة. طبعا اللي استفدنا من هالتدريبات هي إنه عم نشتغل المجتمع ليس لنفسنا، لازم كلنا نشتغل للمجتمع مو لحالنا. نصيحتي انه جميع الشابات ينضموا للتدريب سواء كان عن طريق العمل او الدراسه او عن طريق الكوميونات، اما هي طريق لازم الجميع ينضم مشان المجتمع يتطور. احمد ابراهيم. اليوم عم ناخذ دروس من كتاب القائد كيف نعيش. اخذنا عن المرأة، عن الاسلوب والخطابة، واخذنا عن النقد والنقد الذاتي. اليوم درس النقد الذاتي علمنا انه الطريق الصح من طريق الغلط، واهم شيء بالمجتمع. انا كشاب عم اقرا كتاب، ونصيحتي لكل شاب او بنت يقرا هالكتاب ويفهم كل شيء، يفهم المجتمع، يفهم الطريق الصح من الغلط. اسمي أسماء النزار، عضو بالمول. بالبداية أخذنا الكتاب عن الدروس، عن الحروب الخاصة، النقد، كثير أمور، الأخلاق، الثقافة. ومن هالدروس كلها إنه تعلمنا. بالبداية ما كنا ولا شيء، ما كنا فهمانين أي شيء، مشاركة كانت عدم. هلا كنا نشارك، نفهم الموضوع، نطبق بالمجتمع، بالمول، بالعمل، بأي شيء كنا نطبق هالشيء. وهلا كنا ناخذ الدروس عن الكتاب كيف نعيش. أو بالبداية كنا أخذنا بالمقدمة أخذنا عن المرأة، والمرأة لازم تكون قوية وشجاعة ويعني ما تضعف أبدا. وهلا بالعلاقات لازم علاقات بالمجتمع، مو بالفرد، لازم يكون في مشاركة بالمجتمع، يعني ما يكون أي شيء يقلل المساواة بين المجتمع والفرد. وأطلب من أي شاب وشابة أنه يقروا الكتاب ويفهموا من هالموضوع ويطبقوا على النداء بالكتاب الموجود بالكتاب. أي شيء بالكتاب لازم نفهمه. أول شيء الفهم هو أساس العقل. إذا ما فهمنا من الموضوع أي شيء ما يتطبق. اسمي عز الدين، انا بشتغل بالمول صار لي سنتين. طبعا اخذنا كثير دروس عن القائد والمنفوس اللي بحكي فيه القائد، عن المرأة والخطابة والنقد الذاتي. والدرس اليوم اللي اخذناه كمان عن العلاقات، يعني فهمنا كثير، في كثير امور تغيرت بحياتنا. يعني انا كشخص في كثير شغلات يعني هي موجودة بالاساس، بس كان في مين بده يديرها يعني لقدام. ونصيحتي للشباب والبنات يعني انه يقرأوا ويتطوروا من ذاتهم ويكونوا قدوة للأجيال القادمة، قدوة للأمة الديمقراطية، مشان نصير كلياتنا يد واحدة ومجتمع واحد. اسمي محمد هندام دبو. طبعا احنا نخضع على دورة شي 3 شهور، عم ناخذ دروس عن الأخلاق والنقد الذاتي، عن العلاقات. طبعا استفدنا كثير من هالدروس، خاصة فهمنا كيف المرأة كانت مضطهدة وتحررت، صارت كيف تعرف حقوقها وتتعارف كمان مع الصفوف الأولى مع الرفاق. وننصح مع كل رفاق إنه ينضم لهاي الدروس، إنه عم نستفيد. اسمي روشان سينو. ضمن العمل بشتغل بلجنة التدريب. من فترة تقريبا 2-3 نظمنا نحن رفاق ضمن العمل مجموعات نبدأ بقراءة الكتاب القائد عبد الله أوجلان. وبدأنا بالقراءة تقريبا صار 3 شهور نحن عم نقرأ الكتاب. بدأنا بقراءة الكتاب كيف نعيش، هو الجزء الأول، لنقدر نحن نعرف الإنسان كيف بيقدر يعيش، كيف ينظم حياته، كيف يقدر يتابع بمجال عمله. يعني التغييرات بتصير ضمن شخصيتنا، هي التغييرات أكيد بتكون للإيجابية،
لانه الانسان لما يقرا الكتاب بيقارن حاله ضمن التحليلات والتوجيهات اللي بيعطينا اياها القائد ابو. الانسان بيصير اكثر صبرا، الانسان بيصير في له جرأه، الانسان بيصير في عنده ثقه بنفسه عاليه، انه انا كمان انسان، انا لي جوهري، انا لي حق العيش، خاصه لما تطرقنا بقراءه عن المراه والعائله كمان، عن تجيش المراه، يعني تعلمنا انه القوه، المراه تكون صاحبه اراده قويه، المراه ما تستسلم، المرأة لازم تقاوم بكافة الساحات السياسية، العسكرية، الدبلوماسية، يعني بكافة المجالات، وخاصة أثبتت المرأة نفسها لما بنشوف بساحات القتال جنبا إلى جنب مع الرجل. هالشي يعني عزز بثقتنا بنفسنا، خلانا نحن كمان ضمن مجال العمل نقاوم، إذا في أخطاء نوقف عليها، إذا في شيء أي خطأ أو أي شيء مو صح إنه نحن ننقل، لأنه نحن تعرفنا بفكر فلسفة القائد عبد الله أوجلان، النقد والنقد الذاتي هو شيء أساسي ضمن المؤسسات، يعني نحن بالنقد والنقد الذاتي نقدر نستمر، بروح المرأة الحرة، بروح الشهيدات والمناضلات، إنه نحن نستمر ضمن مجال عملنا ونسير على خطاهم بكل مصداقية وبكل روح رفاقية.